هسه نجي بطريقة الآلة هنا. عندنا هذا ال sample i وال position 16، نعطينا 16 على الورقة، نخلي 16 وهنا 16. نجي تحت، شنو؟ TFT، TFT، نجي T3، T4، TSH، نروح وين؟ على save. احنا بداية مطينا sample load، بداية الجهاز على شكل sample load. هسه 16 نحفظ ال position، نروح على result، نلقى 16، هذا موجود. نكمل، نروح على program. عندنا وراء شنو عندنا؟ عندنا برولاكتين. ايش قد sample ID مالته؟ 17. Sample ID مالته 17. يا هو برولاكتين. وين برولاكتين؟ هذا برولاكتين 10، نعطيه، نروح على save. هسه بس لا، نرجع preview، نعطيه بلازما، نروح نشتغل بلازما، نعطيه بلازما هنا، نختار بلازما، إذا سيرم نختار بلازما، نعطيه save. 17 صار هنا عندنا كذا 16، 17، 16، 17 كاملات. هسه نجي وعندنا 16، خليه مكان 16، هذا 16، خلينا position 16. البرولاكتين هذا ضفنا ال Hitachi buffer، ضفنا البلازما. نجي نفتح، يا position اختارنا عليه؟ اخترنا على 17، هذا position 17 على الوضع. هسه 17 عندنا برولاكتين، 16 TFT. نروح وين؟ على play. تشيل هاي العلامة إذا احنا ما جاي نقرأ code ال sample، نعطيه okay. الجهاز بدأ يشتغل.